بالنسبة للأخ اللي بيسأل عن حفظ القرآن والمتون، طبعا هو أفضل وسيلة لحفظ القرآن وتثبيته أن يحفظه 5 آيات في اليوم بس يثبتها، يعني لا يخل بها أبدا، وكل محفوظه يقرأه في الصلاة. ده طبعا ليه إذا كان خلاص يعني، إنما إذا كان أصحاب الهمم إذا هبت رياحك فاغتنمها، يقدر يجيب ربع، ربعين، 3/4، 5/4، يقدر يجيب اللي هو عايزه يجيب، ما يتأخرش يعني. ليه؟ لأن للنفس إقبالا وإدبارا، فإذا أقبلت يحمل، إذا أدبرت يأخذ الحد الإيه؟ يأخذ الحد الأدنى. وأفضل طريقة لتثبيت القرآن إنه يقرأ به في الصلاة. يعني واحد مثلا حافظ 10 أجزاء، يحفظ 10 أجزاء من القرآن، خلاص يبقى بيصلي 17 ركعة في اليوم، يخلي لكل ركعة 10 آيات، آدي الفرض 170 آية، ياخد من أول سورة البقرة وانت نازل. في العصر يقرأ آدي 40، آدي والعصر آدي 50، والمغرب آدي كمان 30، وبعدين العشاء آدي كمان 40، وبعدين السنن كذلك، يعني ممكن يصلي سنن زي الفرض. لو قلنا هيصلي كمان 17 ركعة ولا 18 ركعة يعني نافلة أكثر أقل، هتبص تلاقيه المحفوظ بتاعه تقريبا في حدود 300 آية في اليوم، المقروء حوالي 300 آية في اليوم. لو هو فضل ماشي بقى 10 آيات أو 5 آيات على حسب ما يستطيع، لكن ياخدها بالتدريج لحد ما يخلص المحفوظ بتاعه، وبعدين لما راجع جايب كالحل المرتحل مرة أخرى، يرجع تاني يجيب كل المحفوظ بتاعه في الصلاة، فمتى ينسى القرآن؟ أفضل طريقة لحفظ القرآن. أما بالنسبة لحفظ المتون، فالحقيقة حفظ المتون مهم، لكنه متعب ويحتاج إلى مداومة مستمرة. وعلى أي حال المتون أو النصوص لا تثبت إلا بالممارسة، إما تدي محاضرات، وإما تفتي بيها، وإما تخطب الجمعة بيها. إذا استخدمت الأدلة على طول في كلامك، فيعني الإنسان لا يكاد ينساها.